دوك نروح لك سالي، نروح نشوفوا عندنا مفاجاة ليك. كي تزوجنا y a beaucoup plus الحنانه تاعها، c'est انسانه حنينه بزاف، حنينه عليا انا، على الاولاد، على les parents، mes parents، surtout mes parents، parce que كي تكون عندك مراة حنينه على les parents تاعك، شغل c'est تقول بانه tu as choisi la femme idéale، la femme اللي لازم تكون معاها. شتي يا سالي كيفاش يهضر الزوج عليك؟ كل حب، كل حب. ربي يخليه لك. الحمد لله. ربي يخليهم لكم، يعني ازواجكم الله يسلمك. ما نقدرش نتصور، يعني ازواجكم يعني نعمه الرجال. الحمد لله. الله يبارك عليهم وربي يحفظهم ان شاء الله. عايشك يعيشك. قلتها من قبل، ياتيك الرزق على اشكال، الرزق تاع ربي هذاك ما كان يجيك ما على بالكش كيفاش، وكل واحد ربي يعطي له على حسب قلبه. voilà.